بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها لنا القرآن في الجزء 13، قصة سيدنا إبراهيم والسيدة هاجر. ما تفاصيل هذه القصة وما مقاصدها؟ سنعرف ذلك أكثر في ثنايا هذه الحلقة. أبو الأنبياء وخليل الرحمن إبراهيم عليه السلام آمن بالله ووحد الله بالفطرة التي دلته على الله. تأمل وتفكر في هذا الكون فوجد أن كل ما على هذه الأرض وكل ما في هذا الكون يدله على الله سبحانه وتعالى. تزوج بسارة وكبرت ولم يرزقهم الله عز وجل بذرية، فنظرت هذه المرأة إلى حال زوجها فوجدت أنه بحاجة إلى الولد، فزوجته هاجر عليها السلام. تزوج إبراهيم عليه السلام بهاجر وأنجب إسماعيل، فأمره الله سبحانه وتعالى أن يذهب بهما إلى واد غير ذي زرع، فاستجاب لأمر الله وأخذ هذه الزوجة وأخذ هذا الطفل وتوجه بهم إلى مكة، فأسكنهم في ذلك الوادي وتولى راجعا. رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. فلما وصلوا إلى هذا الوادي الذي ليس فيه زرع ولا ماء ولا بحار، جعل إبراهيم زوجته هاجر وابنه إسماعيل ثم ولى مدبرا، فتبعته هاجر وتلحق به تقول يا إبراهيم لمن تتركنا؟ وإبراهيم لا يجيب، ثم تكرر يا إبراهيم لمن تتركنا؟ وإبراهيم لا يجيبها، فكررت يا إبراهيم لمن تتركنا؟ ثم فطنت وسألته قالت الله أمرك؟ قال نعم. قالت إذن لا يضيعنا الله. فمكثت هي وإسماعيل في هذا الوادي، وعاد إبراهيم عليه السلام. أيام انقضى الزاد والطعام، فكان إسماعيل يبكي من شدة العطش، يبكي من شدة الجوع، فكانت هذه الأمة الحنون تبحث يمنة ويسرى عن طعام وعن شراب، فولت مهرولة بين الصفا والمروة، ذاهبة ورائحة، تذهب بين الصفا والمروة تبحث عن الطعام. في هذه الحال وإسماعيل يبكي، جعل الله عز وجل معجزة خالدة إلى يوم القيامة. أرسل جبريل فضرب بطرف جناحه الأرض فتفجر ماء زمزم لإسماعيل.
حياكم الله. المقصد اللي نقف فيه على هذه القصة. سبحان الله، من المقاصد العظيمة التي في هذه القصة أن إبراهيم عليه السلام عندما أتى بهاجر وإسماعيل إلى واد غير ذي زرع ذهب بهم من أجل إقامة شريعة عظيمة وهي الصلاة. الله عز وجل يقول: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. هذا أعظم ما يربى عليه الأبناء والبنات وأهل البيت، يربون على هذا الأمر العظيم الصلاة، لأنهم إذا حافظوا على هذه الصلاة وحافظوا على أوامر الله حفظهم الله سبحانه وتعالى. واعتقد أن مفتاح البيوت شيخ عبد الله أيضا أن تعيش على الصلاة اللي هي عمود هذا نعم. الدين، حتى وإذا سقط العمود سقط الإنسان. ائتني ببيت أو بخيمة أو بدار ليس فيها أعمدة لن تقوم، ولن يقوم العبد إلا بهذا العمود وهو عمود الدين. أيضا يا أبو حسين، لو لاحظت في قول إبراهيم عليه السلام ربنا، لما سافر وترك زوجته ترك ابنه في ذلك المكان استعان بالله ودعا الله عز وجل بأن يبارك لهم ويحفظهم ويجعلهم من أهل الصلاة. الدعاء للذرية، الدعاء لأهل بيتك بالصلاح بالخير، هذا أمر عظيم. أن تستعين بالله عز وجل وتدعو الله وتسأل الله أن يصلح لك بيتك وأن يجعلهم من أهل الصلاة ومن أهل الخير ومن أهل الصلاح، وتدعو الله جل في علاه. هذا أمر نغفل عنه كثيرا، وهو سؤال الله عز وجل. واستجاب الله عز وجل دعوة إبراهيم لما قال فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليه. انظر الآن إلى مكة، هل وادي غير ذي زرع كانت، الآن شوف مكة الآن كيف القلوب كلها يعني تهوي إليها من كل فج عميق. سبحان الله العجيب يعني في هذه القصة، يعني ثبات هذه المرأة وقوة إيمانها عندما ركضت خلف إبراهيم عليه السلام: يا إبراهيم لمن تتركنا، يا إبراهيم لمن تتركنا، فلم يجيب عنها لها إبراهيم. ثم قالت تلك المرأة: الله أمرك بذلك؟ قال: اللهم نعم. قال: إذن لا يدخل. قالت هذه المرأة الصالحة المؤمنة اللي عندها يقين بالله عز وجل: إذن لا يخيبنا الله. وشوف شلون المرأة الصالحة ممكن تعين زوجها وتساعده على العمل الخيري والإغاثي والدعوي، وأيضا على رسالة الحياة. شوف كيف ريحته نفسيا، كأنها تقول له روح لا تشيل لنا هم، ما دام الله أمرك بهذا الأمر روح، ما دام أنت تستجيب بأمر الله عز وجل فينا إحنا معاك، إحنا نعينك على هذا الأمر العظيم وعلى هذه الطاعة لله جل في علاه. وهذا دور المرأة المؤمنة الصالحة، مثل ما كانت خديجة رضي الله عنها مع النبي صلى الله عليه وسلم، كيف كانت تعينه وكيف كانت تواسيه وكيف كانت تصبره وكيف كانت خير معين له بعد الله عز وجل في تبليغ رسالته وفي تبليغ دينه. أيضا موقف هاجر عليه السلام لما قالت إذن لا يضيعنا الله عز وجل، كانت مؤمنة مطيعة، زوجة مطيعة وأم حانية ومؤمنة قوية، إذن لا يضيعنا الله. يقودنا إلى الموقف الأول، موقف السيدة سارة حينما اختارت لزوجها هذه المرأة. ليش اختارت؟ اختارتها لأن حينما سافروا إلى مصر كانت معهم هاجر ورأت منها الخير والصلاح، فحينما علمت حاجة زوجها للولد اختارت له هذه المرأة لخيرها ولصلاحها، فكان نعم الاختيار حينما اختارت هذه المرأة لزوجها، صالحة مطيعة مؤمنة. الحين يخاف تقول الحريم تختار حق زوجها. لا هي زي ما تقول، هي حالة نادرة، لم تنجب الولد سارة وعلمت حاجة زوجها للولد، فقامت اختارت له هذه المرأة، وهذا يدل على عقلها وعلى رشدها وأنها تريد سعادة زوجها. علمت أن هذا الأمر لا تستطيع أن تقدم لزوجها فبحثت له عن زوجة صالحة. هذه حالة نادرة. أخاف يقولون الحين أنتم مخلين مقصد من مقاصد التعدد كذلك. لا احنا مو قصدنا التعدد، قصدنا صلاح المرأة، كيف اهتمامها بالزوج
بس ترى مقصد التعدد بعد والتعدد مطلوب. مقصد عظيم، نسأل الله سبحانه وتعالى. بس شكل الشباب خوافين شوي. والله هو شوف صراحة احنا نخاف، وثاني شيء هذا الموضوع فيه حساسية نوعا ما، ولهم فضل علينا بعد الله. فبعدون عن السياسة، خلونا نركز على صلاح المرأة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول خير متاع الدنيا المرأة الصالحة. هاجر في هذا الموطن كانت زوجة مطيعة وكانت أم حانية لإسماعيل، ما قالت إذن لا يضيعنا الله ثم جلست عند إسماعيل، لا، أخذت بالأسباب، فقامت تهرول بين الصفا والمروة تبحث عن الماء لإسماعيل، فكانت زوجة مطيعة لزوجها وكانت أم حانية على ابنها. فدور الأم دور، ودور الزوجة دور عظيم في بناء الأسرة. انظر لما الزوج استجاب لله والمرأة قالت إذا لا يضيعنا الله، انظري لكرم الله عز وجل لهم. تفجر أعظم ماء من بين أرجل وأيدي إسماعيل عليه السلام يشرب منها الناس إلى زماننا هذا، بل يستشفون بهذا الماء، يشربونه من أجل يشفيهم الله عز وجل إلى يوم الدين. وهذا من حفظ الله عز وجل للرجل الصالح ولأهل بيته، كما في قصة في سورة الكهف، وكان أبوهما صالحا. هذا مقصد عظيم. نختم معك المقاصد. والله يا إخواني سبحان الله، الله عز وجل يقول ليقيموا الصلاة ولم يؤدوا الصلاة، فهل أقمنا الصلاة حق القيام؟ وإقامة الصلاة تكون ب5 أمور: بخشوعها، بأركانها، بواجباتها، بسننها، بأوقاتها. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا ممن حقق قيام الصلاة. آمين آمين وإياكم يا أحبة بإذن الله تعالى. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ يقول الله تبارك وتعالى: الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. فتأمل، الله لا يخفى عليه شيء، بل يعلم كل شيء. آية استوقفتني في سورة إبراهيم، الله عز وجل يقول: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. في الجزء 13 آية دائما نكررها ونحب سماعها لأن فيها صفح وعفو وسماح. قال الله عز وجل: قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قلها لإخوانك ولأهلك ولجيرانك: لا تثريب عليكم اليوم. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة. لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا